بسم الله. السلام عليكم. هذه شقة طريق Poids lourd، الطابق الرابع، 70 متر، كتكون من صالون وجوج الغرف ب les balcons ديالهم، séjour، جوج الحمامات، l'ascenseur و garage voitures. شقة رائعة تبارك الله، غزالة، la finition، le plan ديالها. واخا الفيديو راه ما يبينش، يعني الانسان فاش كيزورها كيشوفها direct كيكون اروع واحسن، الجمالية ديالها و يعني البساطه، حتى الالوان، الوان اللي كتبهج، فاش كتدخل كترتاح في الدار، كلشي زوين. هذا الحمام، يعني شقه ديال كما كنقولوا ديال النفس بالعاميه، بالمغربيه، اللي كتسكن وانت مرتاح. الحمام، كنشوف الحمام كي داير، فين ال faïence، الخشب ممتاز ديال البيبان، الكادر. هذا صالون، هاد la chambre هادي ب la terrasse ديالها كما كتشوفوا، la terrasse، الانسان يقدر هنا يجلس يدير طبيله لان حنا كنفتقدوا في les appartements ديالنا les terrasses، الانسان يقدر يجلس، واخا les balcons ماشي بحال une petite terrasse. هذا الحمام الاخر ديال la chambre à coucher، كما كتشوفوا كلشي الالوان بساط، الالوان كيبهجوا، كيفتحوا، ما كيضيقوش. الخشب كما كتشوفوا غني، بلا ما نقول لكم راه كتشوفوا النوع ديال الخشب. هنا راه داير في الارض داير سميتو ال barathon. هنا la cuisine، ندخلو لها، cuisine équipée بال faïence، ما تحتاجش داك الصباغه، عاد دير faïence، plaque، ال four، la hotte. والفيديو غني عن التعريف. مرحبا بكم، اللي مهتم او بغى ياخذ معلومات تواصل معنا، الارقام اللي الشاشه. بن فايدة للعقار يرحب بكم، لا تنسوا الاشتراك ودعمنا لنزداد طموحا.